السلام عليكم يا ثاني ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم اليوم؟ الحمد لله. أتمنى من الله أن تكونوا بصحة جيدة. درسنا يا ثاني لهذا اليوم إن شاء الله راح نكمل حل كتاب التمارين لوحدة الصوت وخصائصه. فاليوم إن شاء الله راح نقوم بحل صفحة 11 و12 و13 من كتاب التمارين. طبعا في عنا كثير كتابات في هذه الصفحات، راح نأجل التلخيص للحصة القادمة. إذن اليوم سوف نقوم بحل صفحة 11 و12 و13 من وحدة الصوت ومصادره. اليوم يا ثاني راح نبدأ الصفحة الأولى من وحدة الصوت، وهي كيف ينشأ الصوت. طبعا إحنا يا ثاني قمنا بهذه التجربة في المدرسة، لكن سوف نعيدها مرة أخرى. واليوم إن شاء الله راح يساعدنا في هذه التجارب طفلة صغيرة. مرحبا يا يارا. الحمد لله. كيف حالك؟ الحمد لله. مين أنت يا يارا؟ يارا. في أي صف أنت؟ الروضة. في أي صف؟ ثاني. ثاني؟ معقول أنت بصف ثاني؟ مم. لا، أنت مش صف ثاني. في أي صف؟ روضة. يعني بأي صف؟ بستان ولا كي جي 1 ولا كي جي 2؟ كذي 1. شطورة يا يارا. يارا اليوم إن شاء الله راح تساعدنا بالتجربة. التجربة يا ثاني هي، طبعا يارا رفعت حالها لصف ثاني، ما بدها تظلها بالروضة. درسنا يقول كيف ينشأ الصوت. عندنا إرشادات الأمن والسلامة. طبعا إحنا يا ثاني أي تجربة لازم نتوخى الحذر عند القيام بها. عندنا يا ثاني مجموعة من الأدوات نستخدمها: مسطرة، عندنا طاولة، عندنا مطرقة، بس ما بدنا نستخدم المطرقة اليوم، بدنا نستخدم القلم، وعندنا الشوكة الرنانة. عندنا هون خطوات العمل. وجرب أولاً أثبت طرف المسطرة البلاستيكية على الطاولة بيدي، وأضغط على طرفها الحر إلى الأسفل. يلا يا يارا. طبعا يارا رح تساعدنا اليوم بالتجربة. اقف يا يارا لحظة. طلع يا ثاني. لحظة يا لحظة. رح ثبتت يارا المسطرة، شايفين طرف إيدها، وخلت الطرف الثاني ماله حر، يعني غير متحرك، وضغطت. يلا يا رب بدها تضغط. نزلي للأسفل، نزلي للأسفل. انظروا يا ثاني ماذا حدث للمسطرة. نعيد مرة أخرى. ماذا حدث لها؟ اهتزت. عندما اهتزت المسطرة اهتزت من الأعلى إلى الأسفل، من الأعلى انظر إلى الأسفل. ماذا سمينا هذه الحركة يا ثاني؟ أحسنتم، سميناها ذهابا وإيابا. الاهتزاز هو حركة الجسم ذهابا وإيابا. ما معنى ذهابا وإيابا؟ يعني إلى الأعلى وإلى الأسفل. تأكيدنا التجربة: أثبت طرف المسطرة على الطاولة بيدي، وأضغط على طرفها الحر إلى الأسفل. ألاحظ ماذا يحدث للمسطرة عند ترك طرفها المضغوط إلى الأسفل. ماذا حدث لها؟ بدنا نسجل ملاحظاتنا. ماذا حدث لهذا الطرف يا ثاني؟ أحسنتم، تهتز إلى الأعلى والأسفل. وسمينا هذا الاهتزاز يا ثاني ماذا؟ ذهابا وإيابا. إذن نكتب على السطر الأول: تهتز إلى الأعلى وإلى الأسفل، بين قوسين ذهابا وإيابا. سمينا هذه الحركة هي الاهتزاز. الآن يا ثاني بيحكي لنا النشاط الثاني: أجرب أضرب الشوكة الرنانة بالمطرقة برفق، ثم أقرب الشوكة من أذني. هل أسمع لها صوت؟ يلا يا يارا. إحنا طبعا يا ثاني هذه هي الشوكة الرنانة، شايفينها؟ هاي بنسميها الشوكة الرنانة. طبعا هي أداة من أدوات مختبر العلوم. لو كنا في المدرسة كان طبقنا هذه التجربة في المختبر. راح تساعدنا اليوم يارا. هي لحظة يا يارا. يارا مسكت الشوكة الرنانة هيها بإيدها، راح تطرق على طرفها. لحظة يارا.
قربيها من ذانك، اطرقي وقربيها من ذانك. هل سمعتي لها صوت؟ نحكي نعم. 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 كمان مرة، اطرقي للأعلى من فوق. ما رأيكم يا ثاني؟ هل سمعتم لها صوت؟ نعم. إذن الشوكة الرنانة تصدر صوتا عندما أقوم بالطرق عليها. إذن نكتب عند رقم 3: أضرب الشوكة الرنانة بالمطرقة برفق، ثم أقرب الشوكة من أذني. هل أسمع صوتا؟ نكتب نعم فاصلة أسمع لها صوتا. السؤال الثاني الرابع يقول: أستنتج كيف ينشأ الصوت. أستنتج كيف ينشأ الصوت يا ثاني؟ ما رأيكم بعد القيام بهذه التجربة؟ كيف نشأ الصوت؟ أحسنتم، ينشأ الصوت نتيجة حركة الجسم ذهابا وإيابا. إذن نكتب تحت السؤال الرابع: ينشأ الصوت نتيجة حركة الجسم ذهابا وإيابا. نعيد مرة أخرى: ينشأ الصوت نتيجة حركة الجسم ذهابا وإيابا. الآن يا ثاني ننتقل إلى الصفحة 12. عندنا تجربة أخرى. في هذه التجربة يا ثاني بدنا نقوم في مجموعة من الأشياء. عندنا مسامير، وعندنا مطاط، عندنا عيدان مصاص العصير، عندنا أربطة مطاطية، عندنا مقص، عندنا لاصق، عود خشبي. طبعا هاي التجربة أنا طلبت منكم أنكم تقوموا فيها لما كنا في المدرسة. ماذا نفعل يا ثاني؟ أولا بدنا نثبت المسامير على طرفي قطعة خشبية بهذا الشكل. انظر يا ثاني، ندق مسمار بهذا الطرف وبهذا الطرف بمقابل بعض، بدنا نثبت بينهم قطع المطاط. احنا يا ثاني ما عملنا هذه التجربة بهذا الشكل، عملناها بهذا الشكل. تتذكر يا ثاني لما جبنا قطع المطاط وثبتناها على وعاء؟ الآن شو بيحكي لنا السؤال؟ بعد ما أثبت قطع المطاط على الوعاء، شو بدي أعمل؟ بدي أحرك هذه الأربطة بهذا الشكل. انظر، حركناهم. هو طلب مني بماذا أحركهم؟ بعود من الخشب أو بقلم، اللي بريحك يا ثاني، ممكن بإصبعك، بعود، أي إشي أنت موجود عندك بالبيت. بحكي لي: هل حركة الأربطة المطاطية نتج عنها شيء؟ ما رأيكم؟ هل نتج عنها شيء؟ هل نتج عنها صوت؟ انظر واسمع. هل نتج عنها؟ كيف تحركت الأربطة المطاطية؟ انظر إلى الأعلى وإلى الأسفل، ونتج عنها الصوت. وهذه الحركة نسميها يا ثاني ذهابا وإيابا. إذن نتجت عنها أصوات. انظر يا ثاني، كل وحدة لها صوت مختلف، صح ولا لا؟ ما السبب أن كل وحدة صدر عنها صوت مختلف؟ أحسنتم، بسبب اختلاف مصدر الصوت. إذن نكتب يا ثاني بجانب هذا الصندوق: نتج عنها أصوات مختلفة بسبب اختلاف مصدرها. نكتب هون يا ثاني: نتج عنها أصوات مختلفة بسبب اختلاف مصدرها.
الآن يا ثاني التجربة الأخرى تحكي لي أضع عيدان المصاص بشكل متراص بجانب بعضها بهذا الشكل يا ثاني، بعدين بدي ألصقهم بلاصق أو بشريط لاصق، وبعدين بدي أقص طرفهم بهذا الشكل، أو أنا بعملهم وحدة أعلى من وحدة إذا ما بدي أقص. بعدين شو بعمل؟ بنفخ فيهم من الأسفل. عندما أنفخ في هذه الفتحات دون أن ألمسها بشفتي، يعني أنت بدك تدخل الهواء فيها، هل ينتج عنها صوت؟ ما رأيكم؟ تشبه ماذا هذه؟ أحسنتم، تشبه حنجرة الإنسان، عندما يدخل الهواء إليها فإنه يصدر ماذا؟ صوتا. هين بحكي لنا أستنتج كيف تنشأ أصوات مختلفة من كل آلة موسيقية. عندنا هذه الآلة أصدرت أصوات مختلفة عن هذه الآلة. هذه الآلة تشبه العود، وهذه الآلة تشبه الناي، والأصوات في العود والناي أصوات مختلفة. لماذا؟ لماذا كانت هذه الأصوات مختلفة يا ثاني؟ أحسنتم، بسبب اختلاف مصدرها وبسبب اختلاف درجة الاهتزاز. كلما كان الاهتزاز كبير صدر عنه صوت مرتفع، وإذا كان الاهتزاز صغير نتج عنه صوت منخفض. إذا بدنا نكتب يا ثاني بسبب، نكتب مع بعض، بسبب اختلاف مصدرها فاصلة، لأن الاهتزاز الكبير ينتج صوتا عاليا بين قوسين مرتفعا. والاهتزاز الصغير ينتج عنه صوتا منخفضا. وحركة الهواء تصدر أصوات مختلفة في الناي، وحركة الهواء تصدر أصوات مختلفة. طبعا يا ثاني أنت لازم تطبق هذه التجارب. إذا ما طبقت هذه التجارب يا ثاني ما بتقدر تميز بين الأصوات. لازم تطبق التجربة حتى تتمكن من التميز، حتى تميز بين الأصوات. هيك يا ثاني بنكون اليوم أنهينا حل تمارين الكتاب. في الحصة القادمة إن شاء الله رح نقوم بتلخيص درس كيف ينشأ الصوت. رح أبعث لك التلخيص على ورقة وإنت بتنقله على دفتر العلوم. خلينا نشكر يارا. شكرا يا يارا. عفوا. إلى اللقاء يا ثاني في الحصة القادمة من حصة العلوم. إلى اللقاء.